السلام عليكم مرة أخرى. اليوم جيت باش نوريكم واحد الكريم اللي داير واحد الضجة كبيرة في اليوتيوب بزاف، وفي يعني في القنوات في الانستغرام كنلقاو دي ستار دي نجوم مغاربة كيديروا ليه الاشهار بزاف. كوم بانه كريم دو بيبي، يعني كريم بالنسبة للبيبي اللي كوش، وهو اصلا متعدد الاستعمالات كيف ما كتشوفوا. هو سودو كريم، يعني هو انتيسيبتيك هايلينغ، المهم هادشي بلونجلي كريم خاص بالكزيما وبالنسبه للبيبي بالنسبه لبلاصات لي كوش وبزاف ديال الحوايج. الوغ انا ملي شفت بانه تيهضروا عليه بطبيعه الحال بزاف، يعني بزاف كاع، ف درت لا كوموند باغ انترنت وخديته. خديت انا غير هذا فيه 60 غرام صغير باش نجربو بعدا كاين ونشوفو الا كان افيكاس نكمل زعما نكملو. الو خديت هذا ب 60 غرام، كنظن واقيلا داير شي 60 درهم 70 درهم، المهم بحال هكا ما عقلتش على الثمن. خديته لاني شفت واحد الفيديو ديال واحد البنت مصريه دايره واحد القناه وبدون ذكر اسماء بطبيعه الحال. كتقول انا الجمله اللي خلاتني مشيت شريته هي بان قالت لك بانه كينوض، يعني كيحيد لي تراس ديال الحبوب، وكيحيد الحبوب بواحد الطريقه بواحد السرعه خياليه. الوغ هي قالت لك ديك الحبوبه اللي كتنوض ديال المناسبات، الوغ ملي كتكوني خارجه ولا شي حاجه كتنوض واحد الحبوبه على غفله بدون سابق انذار، قالك اون فوا كتحطي واحد الكميه اللي هي معقوله، الوغ كتحيد، يعني ما كتبقاش، يعني كديريها مثلا غتخرجي في الليل معروضه في الليل اولا شي حاجه كديريها بنهار وصافي، يعني ما كتجي فين توصل العشيه حتى تكون ديك الحبوبه تحيدات و ميم طون تحيد لا طراس وتحيد كلشي. الوغ هذا اللي خلاني انا مشيت خديته باش نجربو. هو كيف ما كتشوفوا لا تكستور ديالو كيفاش دايره، هو ثقيل شويه، فمشيت انا خديته وجربته دابا اون سيمين ونيت كانت فيه واحد الحبوبه يلا خرجت لي في وجهي في البلاصه اللي كتكون عندي انا ميدمه، يعني الوغ في جهه الدقن، فدرتها. الوغ دابا اسبوع بالضبط باش خديته وكنديرها فين ما كندور من حدا الكريم كنديروها. انت راه تخوى تقريبا الربع منه، لاني فين ما كندور كنديرو لديك الحبوبه اللي في وجهي. يعني الصراحه لا تغيير ابدا، يعني الحبوبه بقات هي الحبوبه حتى برات بوحدها، يعني خدات الوقت ديالها اللازم ديك السيمانه. يعني هي الحبوب ديال لانير مع لي زيكزامان ديال بناتي وهذا كتستريساي واحد شويه فكينوض شويه الحبوب، فيعني ما كاين لا تخاص ديالها راها باقي كتبراغي بشويه عليها، يعني ما كاين حتى شي، يعني الطريقه باش كيهضروا على هذا الكريم يعني مبالغ فيها بزاف. الوغ درتهم انايا بالنسبه للصلع الركابي ديالي كيكونوا حرش كتحرج ديك البلاصه واحد شويه. درتو حتى دابايا اون سيمين وانا كندهنو للركابي وكندهنو للوجه، ما كاين حتى شي تغيير، يعني خيالي عادي بحال اي كريم ايدغاتون غادي تشري تيرطب البشره كتستعملي واحد المده عاد كيبان ليفي ديالو. يعني ما يستاهلش هاد الضجه اللي واقع عليه في الانستغرام في اليوتيوب. يعني عادي جدا، انا بحكم تجربتي انا شخصيا عادي جدا، يعني ماشي شي حاجه، ماشي زعما شي حاجه بالطريقه باش كيهضروا عليه. عادي، يمكن الاستعمال ديالو يقدر يكون زعما تفوت واحد اون سيمين عادي يبدا يعطي ليفي ديالو، مي انايا جربته على ود هاد الجمله ديال بانه كيحيد الحبوبه ولا طاش بالزربه، يعني في نهار يومين كتحيد. الوغ ما كاين لا نهار لا يومين، مي صافي اون سيمين دابا الحبوبه باقا هي الحبوبه، برات في الوقت اللي مولفه كتبرا فيه ديما، يعني عاديه، يعني ما كاين شي تغيير، هي باقا فيا يلا بدات كتمشي بشويه بشويه، لا طراس ديالها باقي. بالنسبه لداك الجفاف اللي تيكون في الركبه بكثره تما كتبقاي تصلي على الارض، ما يعني غير على الصلايه ما كتكونش مضوبله، فكتبقى بحال واحد الحروشيه هي الله كتمشي عادي. يعني كون درت اي مرطب ولا غير فازلين راه غادي يحيد ديك الحروشيه، غير اضغطي لابو غتحيد ديك الحروشيه. فما عرفتش، المهم انا بالنسبه للتجربه ديال اون سيمين جاني عادي جدا. وهذا راه الاصلي ماشي اللي مزور، ها هو اللي مزور تيكون مكتوب بالعربيه تتكون هنا السميه مختلفه، هذا راه الاصلي
وخديت أنا غير الصغير باش نجربو، قلت نشارك معكم هاد التجربة باش ما تبقاوش تقلبوا عليه لأغراض أخرى. كاين بزاف ديال الكريم، بزاف ديال الأمور اللي خاصة بليطاج الحبوب، خاصة بالحبوب، خاصة بالإضغاطي بها لو كور ميو كو هذا بالنسبة ليا أنا وعن تجربتي الشخصية. الوغ هذا هو الفيديو اللي قلت غادي نلوح لكم دابا. كنتمنى ينال اعجابكم وشكرا. وما تنساوش لي لايك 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 لايك، وما تنساوش الضغط على زر على الزر ديال المشاركة في القناة باش يبقى يوصلكم الجديد، لأن من ابتداء من اليوم قد يكون إن شاء الله غير الجديد بالنسبة للبشرة، بالنسبة للشعر، بالنسبة لأي حاجة خاصة بالتجميل، بالأمور الطبيعية اللي أنا جربتها وجربتها دابا هي تقريبا شي شهرين ولا 3 شهور بالنسبة لشعري، سورتو شعري، وغادي نعطيها لكم بالتفاصيل ديالها بكلشي. الوغ تصبحوا على خير والى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. au revoir.